فيديو جديد من سلسلة لفة في أسيوط، والنهاردة هنتكلم عن مركز أبو تيج. يتميز المركز بالبيوت الأثرية اللي فيه واللي بترجع إلى العصر الأندلسي والفرعوني والقبطي والإسلامي، وكمان فيه مسجد الفرغل واللي فيه ضريح حمد الفرغلي سلطان الصعيد. يتميز مسجد الفرغل بمساحته الواسعة، ومن رغم ان مساحته كبيرة الا ان يوم الجمعة بيكون زحمة جدا، لان الناس من جميع انحاء الصعيد بيروحوا يصلوا ظهر الجمعة هناك وبعد كده يزوروا ضريح الفرغل. كمان موجود بره المسجد مساحة كبيرة للمصلين، واول لما تطلع من الجامع هتلاقي محلات كتيرة جدا وبتبيع كل حاجة. تعالوا نتكلم شوية بقى عن تاريخ ابو تيج. بيرجع تاريخ ابو تيج لعصر الدولة الفرعونية الوسطى، ويرجع مكانته في الدولة الفرعونية الى انه كان واحد من مخازن الغلال في مصر العليا. تعالوا بقى نشوف قرى ابو تيج واشهرهم. مركز ابو تيج فيه حوالي 14 قرية، واللي منهم البلايزة وباجور والزرابي وابو الحارس والشيخ راجح والنخيلة والزاوية. وكمان فيه 4 وحدات محلية، واللي هما الزرابي والنخيلة ودوينة وباجور. اما بالنسبة للديانات في مركز ابو تيج فيمثل الاسلام الاغلبية العظمى من السكان. مركز ابو تيج في واحدة من حدائق الحيوانات اللي موجودة في مصر، واللي اسمها حديقة ناصر. دي اتعملت في سنة 1962، واللي مساحتها حوالي 5 فدادين، وهي مش بعيدة عن ضريح الفرغل او مسجد الفرغل. طب ليه المركز اتسمى بابو تيج؟ كلمة ابو تيج اصلها يوناني، ابو تيكي يعني المحل او المخزن. وعلم من اعلام ابو تيج هو الكاتب والصحفي لويس جريس، اللي اتولد في ابو تيج سنة 1928 وتوفي سنة 2018. وبكده يكون فيديو ابو تيج خلص. ما تنسوش الاشتراك وتفعيل زرار الجرس لو على اليوتيوب، والاكسبلور والكومنت لو على التيك توك، واللايك والشير لو على الفيسبوك. وبس كده، سلام.